تعرف الفازة متاعك انت تحط باش تقرا وتولي تخمم في اي حاجة اخرى كان الكتاب وماذا بيك جوست تسكروا وتقوم ديما تصير لك اوكي. اليوم باش نعطيك 5 astuces باش تولي ما عادش تقلق كي تقرا وتقرا ان ليفر جوسكو بو. سي مون تشالنج. عسلامة ومرحبا بيك على شان يوتيوب متاعي. دونك اليوم باش نحكيو على لو فات اللي واحد ما يحبش يقرا وكيفاش باش يولي يحب يقرا. Donc la première chose qu'on va faire, c'est qu'on va se déculpabiliser. On va dire qu'on a le droit de ne pas aimer lire. مش الناس الكل تحب تقرا، مش الناس الكل sont obligés d'aimer la lecture. فما عباد تحب السينما، فما عباد تحب المسرح، فما عباد تحب التhéâtre, etc. Il y a plein de passions dans la vie, il y a plein de centres d'intérêt dans la vie. Il n'y a pas que la lecture, mais c'est vrai que la lecture t'offre quand même beaucoup de connaissances. كي نقولوا ليكتور مش فورسيمون نحكيو على الليتراتور راهو دابور. معناتها تنجم باغ اكزومبل انت تحب تو لانس ان بروجي، فما كتب باش يعلموك كيفاش تعمل ان بيزنس، فما باغ اكزومبل انت تحب تعمل ديفلوبمون بيرسونيل باش تحسن من ناحيتك وباش تحسن من روحك اكسيتيرا. فما برشا كتب اللي يحكيو على الحكايه هذيا، فما كتب كي سون رومانسي معناتها هي تبدا حكايه وميم طون يوريك كيفاش تنجم تحسن ناحيتك ان بليزيور ايتاب. مثلا واحد يحب جارديناج، فما كتب نتاع جارديناج، واحد يحب الكوجينه، فما كتب نتاع كوجينه. دونك en fait la lecture ça se prête à beaucoup d'autres passions. Donc c'est quand même dommage de passer à côté. هذه الحاجه الاولى. Donc مش forcément الكلنا نحبوا la lecture، نجم نحبوا حاجه اخرى، mais c'est quand même intéressant de au moins essayer en fait. معناتها نحاول، معناتها ما نقولش مثلا على خاطر انا قبل كي كنت في الليسي ما كنتش نحب نقرا، ولا كانوا البروفيت وقت اللي يعطينا نقرا بالصيف ونستنى وقتاش باش نكمل الكتاب. مش ما تقفش معناتها غاديكا، مش تقول على خاطر انت وقتها ما كنتش تحب تقرا دونك حياتك الكل باش تقعد ما تحبش تقرا. سي با فري. ساعات فما ان ديكليك، ساعات باش تقرا كتاب اللي باش يغرمك بالكتب الاخرين وباش تبدا من كتاب لكتاب لين تلقى روحك ça devient une habitude. voilà. donc هذا تجيبني للبوين الثاني، تهزني للبوين الثاني اللي هو الكتب اللي نقراوهم مش الكلنا نقراو نفس الحاجات، ومش الكلنا لازمنا نقراو لي كلاسيك، ولا الكلنا لازمنا نقراو حاجه معروفه هكا تيتر اللي الناس الكل تحكي عليه، ولا ان اوتور اللي الناس الكل تحكي عليه. لي بيان او كونترير. تنجم انت مثلا العباد الكل توا تحكي على شكون، مثلا الناس الكل توا تحكي على كتاب نازله دار كبر باغ اكزومبل. tu n'es pas obligé de lire ça tout de suite en tout cas. ما تنجم انت تقرا على روحك حاجه اخرى. هذه حاجه وان بليس مش الناس الكل تقرا الكتب معناتها لي رومان ولا حكايات هذوك. تنجم تقرا ان اسي، تنجم تقرا اون بي دي، تنجم تقرا كما قلت لكم واحد نتاع ديفلوبمون بيرسونيل اكسيتيرا. فما زاده حاجه اخرى اللي الناس باغ اكزومبل تقولك الكتابه بالدارجه سني با دو لا ليتراتور، كتاب مكتوب بالدارجه عندي انا سني با دو لا ليتراتور. لا علاش؟ معناتها اذا كان فما شكون يحبوا يقراو بالدارجه، اذا كان فما شكون يرتاحوا كي يقراو بالدارجه ولا تمسهم الحكايه اكثر وقت اللي يقراوها بالدارجه، بوركوا با ابخي تو كل واحد ينجم يقرا اللي يحب على هوا معناتها. ومن بعد تنجم الكتاب هذاك كان مكتوب بالدارجه تمشي لكتاب اخر، ومن الكتاب هذاك يهزك العالم اخر اكسيتيرا. معناتها تنجم انت اليوم تقرا بالدارجه غدا تقرا بالفرنسي ولا بالانجلي ولا باللغه العربيه الفصحى ولا اللي هو. voilà donc en fait الفكره اللي نحب نوصلها توا اللي هو il faut pas se bloquer sur ce que disent les gens. معناتها مش على خاطر الناس تقول سي مال فيو باش تقرا ديفلوبمون بيرسونيل، ولا سي مال فيو باش تقرا ما نعرفش انا اون بي دي سي ريان سي نيمبورت كوا ماهيش سي با دو لا فري ليتراتور، ولا كتاب نتاع صغار مش نتاع عمرك. لا، اقرا اللي تحب، تقرا اللي تحب. دايوغ هوني فما حبيت نحكي عليه كتاب فتن الفيزة أسرار عائلية باغ اكزومبل. قريته انا وقتها مازلت كي ولدت وما عندي مخ حتى شيء، وبناتي يبكيو ليل مع نهار اكسيتيرا. دونك فوالا جيتي او بو دو ما في شويه. دونك وقتها ما كانش الحقيقه مخي باش نحطوا نقرا كتاب ونتبع من الاول للاخر الحكايه ودرا شنو وتبدا هكا فيها دي زيليبس وكل شيء. لا، حبيت نقرا حاجه سهله اما بورتي اللي تفرغ لي مخي وما نقعدش نخمم اكسيتيرا. و سيتي اون بون ليكتور، مش على خاطر مكتوب بالدارجه ولا على خاطر يحكي على حياتنا نتاع كل يوم معناتها سني با اون بون ليكتور. اوكي. ensuite bien sûr تنجم تقرا وقت اللي تحب وين تحب، ما فماش دي ريغل. فوالا encore une fois ما فماش دي ريغل. معناتها تقرا قبل ما ترقد، تقرا وقت اللي تقوم، تقرا وقت اللي انت قاعد تاكل، تقرا وانت في الصف تستنى في حاجه، تعمل اللي تحب.
Le tout, c'est de lire. Le tout, c'est d'essayer de lire, du moins. هوني زاده في نفس الكادر فما حاجه اخرى نحب نقولها اللي هو سي با امبورطون دو لير 10000 كتاب في شهر ولا 20 كتاب في جمعه اكسيتيرا لي تشالنج هذوك ممكن انا ما يعجبونيش سانسيرمون خاطر ça devient une compétition alors que c'est censé être un moment de plaisir avant tout c'est censé être un moment de détente وقت اللي انت باش تولي تقارن روحك بغيرك وهذاك قرا هكا وين شبيني ما نقراش اسي رابيدمون وين شبيني ما قريتش 10 كتب كيما قرا الاخر ودرا شنو ليه انت تقرا سي pour ton plaisir باش تتعلم حاجه تقرا باش تفرغ مخك تقرا باش pour apprécier la langue كل واحد علاش انا نقول لكم راه معناتها حاولوا على خاطر كل واحد il va trouver quelque chose à la littérature مانيش الكلنا كيف وانا بيرسونيلمون هاني نعمل دي فيديو على الكتب وكل شيء راني مانيش ديما قاعده نقرا راني مانيش نهار كامل نشوف ساعات دي بلوغوز يحكيوا كل شيء انا نقرا وقت اللي نبدا نفطر في الصباح وقت اللي نستنى حاجه وقت اللي نبدا في البيرو وقت اللي نبدا نفطر نو سي با فري انا ما نقراش ديما بون سي با فري معناتها هما بيتيتر يعملوا هكاكا مي اون ني با اوبليجي دو فير سا معناتها مش نهار كامل وانا قاعده نقرا وقت اللي نلقى وقت اللي نبدا في المود نتاع باش نحط كتاب وباش نركز معاه وباش نقراه وجو في لابريسيي وكل شيء نحط سينو اذا كان عندي ما نعمل اذا كان جو سوي اوكوبي سي با غراف جو ملي با نجم يتعدى نهارين ثلاثه ما نقراش هذه حاجه والحاجه الاخرى اللي هو انت تنجم تقرا صفحه في النهار باغ اكزومبل سي بون سي اسي اذا كان بالنسبه لك انت كي قريت صفحه ومن بعدك تبدي تقلق ولا حاجه سي بون تقرا صفحه تعمل صفحتك هذيك نتاع نهارك سي طون بروبر تشالنج ما تقارن روحك بحتى حد انت تقول اليوم انا باش حتى نقرا صفحتي هذه وغدوه كيف وبعد غدوه كيف من بعد باش تلقى روحك تقرا صفحه ونص من بعد تلقى روحك تقرا صفحتين ومن بعد باش تلقى الحكايه شدتك تحب تعرف اكثر دونك تقرا اكثر لاني تولي ما عادش تحسب ان فيت كيما تقرا شطر صفحه كيما تقرا 20 صفحه كيما ان شاء الله تقرا كتاب كامل في فرد النهار باش تولي ما عادش تحسب اي سي البوت خاطر quand c'est un moment de plaisir en général normalement ما حقناش نحسبه en fait voilà ensuite donc انا quand même حبيت نعطيك quelques conseils de lecture باش تبدا على خاطر c'est vrai que فما كتب كي ريبوت فما كتب رزان معناتها تحسهم فما كتب اللي فيهم كيما قلت لكم قبيله برشا ديزيليبس معناتها ديزيليبس معناتها سي دو لا سوجيسيون دو سens معناتها ما يحكيلكش الحكايه الكل يحكي لك دي باساج ou des passages là qu'il te laisse à deviner et tout ça voilà فما des styles فما des constructions de livres qui ne sont pas faits pour العبد اللي مازال يحب يبدا معناتها القرايه والعبد اللي يقلق en général وقت اللي حد يقرا ce qu'il faudrait c'est lire quelque chose déjà à la portée question vocabulaire ولا شنو باش ما تقعدش كل دقيقه ما قاعده تشوف شنو معناتها الكلمه ديك شنو معناتها الكلمه الاخرى خاطر تنجم تولي الحكايه ان بو ان كالفير تنجم زاد انت بحذاك تليفونك دو طون ان طون تشوف كلمه شنو معناتها فوالا سي بيان اوسي دابروندر مي ما لازمهاش تولي انت قاعد سي ان مومون سكولير اللي توا باش تتعلم درا شنو لازم il faut que ça vienne tout seul en fait Mais donc لازم تكون question vocabulaire ou quelque chose il faut que ce soit à la portée ensuite لازم تكون enfin لازم معناتها normalement احسن انه تكون الحكايه واضحه معناتها تكون الانتريغ واضحه باش انت تتبعها من الاول للاخر وباش انت تحب تعرف شنو اللي باش يصير اكسيتيرا وهذاك هو اللي باش يشدك وهذوكم هما الكتب اللي باش يشدوك من الاول مثلا عندي انا هوني غيوم موسو فما برشا عباد ما يحبوهش ويقولوا نو سي با دو لا فري ليتيراتور اكسيتيرا نو سي با فري علاش سي دو لا ليتيراتور والحكايه نتاعو تبدا واضحه ان جينيرال وتشدك و سي ان بيج تورنر دونك ان جينيرال تكملوا معناتها الكتاب اي سي البوت ان فيت كيما قلت لكم زاده فما الكتب بالدارجه ولا فما لي بي دي اكسيتيرا وفما زاده الكتب اللي يبدا فيهم اون ديمونسيون هيستوريك باغ اكزومبل العبد اللي مغروم بالتاريخ ينجم يقرا كتاب فما الكتب نتاع جيلبير سينوي نتفكر انا وقت قريتهم il y a 3-4 ans عجبوني على الاخر وشدوني معناتها ونحب نعرف شنو باش يصير وكل شيء دونك سي اون ليكتور اغريابل واللي ترجع لها من غير لا تخمم عندي راجل ما يحبش القرايه ما يحبش برشا القرايه اون فادير وقت اللي عطيته يقرا جيلبير سينوي ولا يهزو معاه في المترو وقت اللي يبدا ماشي باش يخدم ويقعد يقرا في المترو اكسيتيرا في الليل ساعات يقرا شويه قبل ما يرقد Donc voilà, il suffit de tomber sur le livre qui va te plaire واللي باش يشدك واللي باش من غير لا تخمم تمشي تقراه. فما زاده des livres اللي فيهم des histoires اللي فيهم une dimension scientifique. Par exemple, un thriller scientifique, La Formule de Dieu, معروف برشا. زاده هذا قريته il y a quelque temps, ça m'avait plu aussi, c'est une lecture agréable واللي encore une fois تشدك. Voilà, donc tout ça pour dire اقرا حاول
ما تسمعش كلام نتاع الكتاب هذايا لي سي با دو لا فري ليتيراتور، ما تسمعش كلام نتاع انا قريت 100 كتاب الشهر هذايا، اون سان فو، انت اقرا قد ما تنجم، اقرا surtout ce qui va te faire plaisir. Et pour finir sur cette note justement de plaisir, de passion en كل شيء, on peut associer le moment de lecture à un autre plaisir باش تولي انت في مخك وقت اللي توا باش نحط نقرا باغ اكزومبل جو في مانجي دو شوكولا جو في لاسوسي ا سو بليزير لا اذا كان انت تحب الشوكولاته والا توا باش نحط نقرا باش نعمل معاه قهوه بنينه دونك نتفكر اللي انا توا باش نحط نقرا باش نشرب قهوتي في فرد وقت اي سا فا مي بروكوري ان بليزير باش نولي نحب نحط ما نعرفش انا انتم معناتها تعرفوا روحكم سكي فو في بليزير دونك اسيي داسوسيي كوم سا لا ليكتور ا ان مومون دو ديتونت باش حتى في مخك تولي كيلكو شوز داغريابل وكي تخمم فيها ما تقولش توا باش نمشي عاد نحط نقرا كالكتاب ولا باش نمشي نحط نقرا كصفحه اللي لازم نعملها في النهار نو il faut que ça reste un plaisir وان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجايه وان شاء الله تكون الفيديو هذا نفعتكم وحاولوا اقراو وابيانتو حقا شعر نسيت اعمل سبسكرايب ثانك يو باي